تتفق أو تعتقد أن في فرق جاية بس للمشاركة؟ توقع الكويت انهزم العربي؟ توقع أنت كاظم كابتن ما حسبوا له حسبة في هالمباراة؟ انت لازم تكون فوكسي، لازم لما تلعب انت كمدرب لازم تكون حبيت لازم تكون فوكسي. 14 أسيست واشنطن بروحه، 15 أسيست توتل الأهلي كله. احنا فاجأنا كلنا بشكل عام، درب يعصب وشوح بيده 18 أسيست أتوقع ريكورد توب في آسيا. كلام جدا منطقي. من 13 يعني نسبتك 16%. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة جديدة من بودكاست ليفل أب. عبد الرحمن جمعة وفيصل بورسلي. هلا كابتن، شلونك؟ شو اخبارك؟ الحمد لله. الحلقة اللي طافت شلون شفتها؟ حلوة ها؟ والله الحمد لله جانا إطراء يعني كبير على الحلقة، خصوصا يعني مع الإضافات الجديدة ومع يعني الاستديو. فإن شاء الله يعني تكون الحلقات هذه انطلاقة لبودكاست ليفل أب إن شاء الله في المستقبل. شلون مباريات اليومين اللي طافوا؟ مباريات كانت حلوة، خصوصا أنها هي في الكويت، لكن يعني غاب عنها الحضور الجماهيري. ما في جمهور. نعم. يعني بعضها بالكويت بعضها برا، ما اشوف ديش الجماهير اللي تشوف، مع ان هذيل الفرق افضل فرق صح. يعني بالخليج، يعني ابطال. ففي بطولة مثل واصل وما في جمهور، يعني ما له خلق. نادي الكويت رحب من رابطة موجودة، دعم جماهيري موجود، لكن يعني في الأندية الثانية اللي شاركت في هذه المباريات، خصوصا يعني نادي كاظمة، شباب أهلي، الشارجة، حتى يعني الجاليات، مو بشرط يعني يكون مثلا أنا لازم أكون إماراتي أو كويتي، حتى يعني لازم الدعم الجماهيري حق محبين كرة السلة، خصوصا الموجودين يعني لاعبين على قيمة كبيرة اللي قاعد في أرض الملعب. يعني حتى اللاعبين الانديه مثلا المراحل السنيه، لا ما شفنا حق. يعني اطالع بالشاشه ما في جماهير. امر غريب يعني. اليوم انت في الملعب 6 محترفين، وأسامي 60% أسامي واسامي. يعني محترفين نادي الكويت بحد ذاتهم سي في لو اسولف عنه احتاج انا 3 بودكاستات. لاعبين شباب اهلي دبي محترفين على اعلى مستوى، متعه للبصر. لاعبين الشارجه متعه بصريه. لاعبين نادي كاظمة بعد ما شاء الله يعني هم في محترفين كسي في وكاسامي كمتعه موجودين. فالغياب الجماهيري هذا كابتن من المسؤول عنه اتوقع؟ شوف، الواحد اذا من نفسه هو ما يروح ويشوف ويعرف انه في مباراه، يمكن اعلاميا بعضهم ما يدرون في مباراه. مثلا اعلاميا ما يدرون في مباراه. وانا اعتقد حتى الروح حق المباريات ما صارت مثل الاول. اول تشوفوا حتى تشوف الصور قبل، تشوف جماهير وكذا وكذا. الحين الطالع ما في احد. يعني نادي الكويت اوكي جماهيره والرابطيون زين، الانديه الثانيه ماكو احد. يعني اذا انا احب السله كلاعب مرحله سنيه، العب تحت 18 وات ايفر، هذا مباراه مثل هذه راح اشوفها. يعني مثلا اتوقع ان المفروض مثلا الاتحاد الكويتي كرة السلة، الانديه هم تهتم، خصوصا يعني المراحل السنيه مثل ما قلت كابتن، ناخذ لاعبينا نوديهم حق المباريات هذه. يكون مثلا تمريننا اليوم مثلا مو بالصاله، تمريننا اليوم نروح للمباراه نشوف نادي الكويت، نادي كاظمة، او اي مباراه فصل تقام في ارض الكويت، حتى اللاعبين على الاقل يستفيدون او يشوفون يثرون المباريات هذه بحضورهم. يعني صدق في شيء غريب. يعني اليوم مثلا نادي الشارجه يلعب وياه منو؟ جلين روبنسون لاعب اكس ام بي اي، ابوه كان لاعب ام بي اي مرتين، اختاروا في الاول ستار، كان احد اللاعبين في ميلواكي باكس بالذات، لعب فتره، ولعب في بعد مكان ثاني اعتقد، لكن لاعب معروف يعني ايامها. زين، هم اسمه جلين روبنسون، هذا جونيور اللي يلعب بالشارجه. يعني اتكلم عن لاعب ام بي اي، لعب في وين؟ لعب في مينيسوتا تمبر ها، في 14 15. لعب في انديانا بيسرز 15 16، كان معاشه $1,100,000 $100,000. لعب في ايضا انديانا بيسرز، ولعب في ديترويت بيستونز $4,000,000. لعب مره ثانيه رجع جولدن ستيت ووريرز $1,800,000. زين، هذا اللاعب مثل هذا لعب في ساكرامنتو كينجز. هذا اللاعب ما اروح انا اشوفه اكس ام بي اي يعني. اكس ام بي اي، نروح حق نادي الكويت، تروح ايضا نادي الكويت. سيفيات يعني. يعني انا احب اتحكى بالسي في، يعني من خلال السي في ماله، ما احب انه يعني اروح على يعني مثلا تروح على جوفري لوفرن. زين، جوفري لوفرن يعني لعب يا جماعه، لعب في دنفر ناجتس في سنه 15 16 $1,700,000. لعب في اوكلاهوما ثندر
1,700,000 أيضا، لعب في سان أنطونيو سبيرز 1,500,000. انا اشوفه بالتلفزيون كنت اي جوفري انطره بالتلفزيون، يعني سواء مع اوكلاهوما يبا شفت 2K البلاي ستيشن، صح. كنت العب جوفري اوكي سي، وجوفري يلعب تحت السله اسوي فيه لو بوست واحطها سكور. او انه يتوقع ان لاعب حي الله لاعب محترف جايبينه، يلا قزر وقتك وكذا. لا لا، اليوم انت تتكلم في مبالغ وفي صرف وفي إيه. ايجارات قاعد تسعى. يعني اليوم ترى نادي الكويت حط السله الكويتيه على الخريطه. كابتن تتفق معي بهالكلام؟ انا اتفق وياك صراحه. نادي الكويت اليوم لما حتى برا لما تقول السله الكويتيه اليوم ممكن نادي الكويت، بالضبط. لدرجه ان نادي الكويت فريق نادي الكويت اقوى من منتخب الكويت. خلينا نكون واقعيين. على نتائج يحققها على بطل العرب هني. يعني بعدين حتى كمحترفين كلعب او كمجموعه كمنظومه اقوى من المنتخب، 100%. واحسن لاعبين بالمنتخب من النادي هذا. 100%. فلما يطلع لي احد ما يعرف منو جوفري ليفير، ما يعرف منو جلين روبنسون جونيور، تشارلز مور. يا اخي تشارلز مور متعه بصريه، إيه. متعه. 18 اسيست، يعني احنا راح ناخذ الاحصائيات بالجايين، لكن مباراه واحده لعب يعني امس انا شفت مباراه متعه بصريه تشارلز مور. يعني اليوم لما تشوف مثلا تشارلز مور، يسمونه تشارلي مور، الولد يعني انا شو اقول لك، لما ينزل الملعب مدرب يلعب، يعني هو يخلق لك جمل تكتيكيه فرديه تثمر عن سكور او اسيست. يعني اللاعب ممتع، تستانس تطالعه. غريبه 28 سنه 27. اي يعني في عزه الحين، في عز عطاء، بس لاعب لاعب لا يشيل الفريق يعني. وهذا يعني تحيه حق نادي الكويت على سلكشن المحترفين اصحاب الاسامي. ترى شوف، نادي الكويت ياب كادي لاناني، ايه ياب ماركس هانت، ياب توني كار، كيكانوفيتش، والتر هوج، الحين المحترفين جمال جونز، تشارلي مور، جوفري. فالاسامي اللي قاعد يجيبها طيب الخاطر، متعوب عليها، مدروس اختيارها. ولما شلون تعرف انهم اوكي لما يلعبون تشوف ارقامهم ونسبهم، لا تشوف شيء يعني صح. يعني انا لما اتعب واجيب محترف، ما يجيب محترف عشان اجيب بعدين بدله، بدله الظروف تصير اوكي، بس مو عشان مستواه. فانت لازم تحسن الاختيار. كاظمه ويا شباب الاهلي مثل محترفين كاظمه اليوم، ايش رايك في محترف كاظمه الصربي؟ انا شفته ما بلش في مباراه اصلا، يعني لعب في لوكلز، ما بلش في المحترف الصراحه. اي ما بلش فيه. يعني انا استغربت صراحه. انا عندي محترف وجايبه كمحترف وما ابلش فيه، معناته هو يعني ما ادري شنو انا فلسفه المدرب، لكن يعني معناته المحلي ممكن يكون افضل منه. ميكوفيتش يعني لاعب، انت بهالطريقه كسرته، والدليل ارقامه مو زينه. طيب يعني في رد ثاني على كلام الكابتن، يقول لك هو محترف بالنهايه، لو لعب دقيقتين، لو لعب 10 دقائق، فيرست فايف، اخر دقيقه، اخر كوارتر، انت محترف مطلوب منك 1 2 3. كلام جدا منطقي. ليش جايبه؟ يقعد بنش؟ ادفع له الوف عشان اقعد بنش؟ رقم اثنين، اللاعب المحلي احسن منه؟ طيب انت عيل اختيارك خاطئ، ايش حق جايبه؟ ما انت لما تجيبه يا انه يكون شيء سوبر عشان يلعب، ولا انا قاط الالاف عليه وقاعد بنش حق جايبه انا. يعني هذا خطا اختيار مدرب او الطاقم الفني. ميكوفيتش 1 اوف 10 كابتن في المباراه هي في 18 منت. تتوقع يعني عدم يعني انا ما بلشت فيه كستارتر اثرت في ارقامه؟ شوف عبد الرحمن، انت اليوم لما تكون محترف، لاعب محترف، او خلينا نقول لاعب محلي متميز سوبر ستار، انت تبي تلعب ويقول لك الحبيب اقعد على البنش، ليش؟ خلاص انت نفسيا، ترى اللاعب نفسيا متى ما حطمك نفسيا. تكلمنا فيها الحلقه اللي فاتت بالتباديل، لما اقول لك جو ليتس جو كذا ارفعك نفسيا. أي. حتى ممكن انه ما ابلش فيك كمحترف ممكن تاثر فيك نفسيا. اكيد ياثر فيه نفسيا، لكن السؤال مو كذي. السؤال هل اللاعب في شيء؟ هل مصاب؟ انا اشوفه يركض ما في شيء. زين، هل في مشكله صايره؟ يعني في علامه استفهام. اذا المدرب ما لعب اللاعب بسبب انه مستواه، هذا موضوع ثاني. المدرب ما لعب اللاعب ولا شايف شيء في باله، هذا مصيبه. وأليس لما لعب يركض واموره طيبه، يعني يعني بدنيا ما في شيء جاهز بدنيا، لكن مجرد توظيف المدرب او قراءه المدرب حق المباراه. طيب يمكن كان يبي ورقه رابحه من البنش، خصوصا ان احنا شفنا ان بنش كاظمه يعني ما قاعد يشارك في المباريات بشكل كبير. روتيشن كاظمه 6 إلى 7 لاعبين، فقال لك انا احط المحترف كورقه رابحه تجيني من البنش. طيب الفريق اللي قدامك قاعد يلعب 3-2، 3 محترفين وانت 2، شلون راح تسوي؟ يعني انا اخلي لاعب محترف على البنش علشان العبه كورقه رابحه؟ رقم اثنين، اللاعبين المحترفين اللي عندك اساسا هم
يعني جي جونسون مواليد 89 تتحدث 35 سنة. فيليب جرين مواليد 90 إذا ماني غلطان 90 يعني تقريبا 34 35 سنة. طيب يعني كبار، راح يجابلون منو؟ قاعد يجابلون ديشاندري واشنطن اللي ما يوقف، كان مثل النحلة لا إله إلا الله عليه، وقاعد يجابل ديكمبي اللي من حلق لحلق الكرة، قاعد يجابل اللاعب الثاني باي اللي فاجئنا بمستواه اللوكل في الدوري إيه. الاماراتي يعني مقيم مقيم. زين. بدل ترمجوك، طبعا ترمجوك راح الاهلي طرابلس او فريق في ليبيا وبدل اللوكل. هم كانوا شباب سوري، شباب الاهلي كانوا يشيلونه من اول، يعني جايبينه كم فتره لن اشوف لي واحد ثاني. والصراحه لما موجود وياهم المقيم اللي هو اساني، الصراحه انا فاجئني لاعب ديفنس اوفنس معدلاته ومتوسط سوى اللي عليه والزياده. هو هداف المحترفين، MVP المباراه. اي وهداف المحترفين. يعني تتوقع انت كاظمة كابتن ما حسبوا له حسبه في هالمباراه؟ ولا هو فاجأنا احنا كلنا بشكل عام؟ لا، احنا فاجأنا كلنا بشكل عام، لكن انت ككاظمة لما قريت الاسامي لازم مشتغل عليه، مطلع احصائيه عليه اللاعب منو هذا وكذا وكذا عشان خصوصا انه يلعب في الدوري ترى السنه اللي فاتت اللي قبلها، ولعب في وصل قبل سنتين لما كنت في كاظمة، لاعب المحترف هذا. وبعدين لاعب حتى افريقي ولاعب مو طويل، يعني طوله حلو، يمكن 6 7 اذا ماني غلطان، يمكن 6 7 6 6، بس يقلع الولد، عنده دربل، عنده دخول ديفنس نار، عنده الميد عجيب. الميد مسجل يمكن تقريبا كل اللي شاتهم تقريبا شفته ضيع واحده. ايه القلب هذا وضيع واحده الكورنر الثاني. 6 من 10. اما حطهم اللي اعطاه اياهم بالشورت رول واشنطن كلهم حطهم 24 نقطه تقريبا، لكن امانه شال الفريق. بس وديكمبلي ما كان 11 نقطه. انا كابتن اشوف انه ذي ريسك هيز شوت المحترف. انا ما اعرف اقول اسمه صراحه، ذكرني باسمه كابتن. ديكمبلي ديكسون ولا ديشاندري واشنطن؟ البعد اللوكل اساني باي. اساني باي. إيه اوكي اي باي. وظف نفسه بالشوت، إيه. وواشنطن دخله جوا المباراه، حطاه كم واحده إيه. دخله جوا المباراه، لانه يدري اذا ما دخل معي جوا المباراه مبكر ما راح يفيدني في النهايه. وفعلا عفي عليك، دخل جو المباراه مبكر، وتلاحظ انه عطاه اسيست، خوش اسيست مشاه. ولكن في نقطه، في علامه استفهام في فريق شباب الاهلي، ان انا لاحظت الشيء هذا، ما ادري لاحظته وياي ولا مش، يعني لاحظوا ان ديكمبي يبي ياخذ كرة بروحه من حلق لحلق، يبي يلعب، يسجل كثر ما يقدر، يبي من غير تمريرات اسيست. ديكمبي ما عنده ولا اسيست، مسجل 11 نقطه، لاعب 30 ابوف مينتس، مضيع وايد، مسجل واحده من كان وايد فورسنج. مع انه شوف بالاخير انت تلعب حق الفريق عشان يفوز، انت ما تلعب عشان اسمك. يعني في لاعبين يلعبون يقول لك انا ابي اسجل 30 لو خسرت عشان يظل شنو السي في مالي قوي. لا انت لازم تلعب حق الفريق وتلعب حق نفسك. اوكي كابتن نرجع حق كاظمة. انا احس كاظمة سير مباراة على اسلوبه، بطأ الرتم، خلاها 5 on 5 اكثر من هي ايرلي جيم. من كذي لاحظنا ديكمبي نقص سكوره لانه كان يحب الاوبن كورت، ما اعطاه الاوبن كورت. نادي كاظمة خلاها 5 على 5 اكثر. كاظمة لازم يموت اللعب، يلعب دربل. كاظمة المفروض يطلع كرة اكثر. كاظمة عنده الدربل وايد. يعني اوكي انت لما يكون عندك تاخذ ريباوند، طلع الكرة روح داخل، يعني في ناس قاعد تركض، يعني ما يصير انت تموت اللعب 40 دقيقة. خصوصا عندك بلاي ميكر مميز جدا احمد بلوشي، يعني لاعب شهادتي في مجروحه، لاعب احد افضل لاعبين الخليج، عقل مدبر يعني. اي هو انا دائما اقول هو احمد المدرب داخل الملعب. فانت اليوم لما تلعب لا تموت الكره، طلع كره، خلي اللاعبين يلعبون. مشكله بعد لا تسال ايج مال اللاعبين كاظمه، مثل ما قلنا شوي كبار. حتى الصربي، المحترف الصربي نيكوفيتش، يعني ايضا نفس الشيء، بطيء. يعني انا شوف كنا عبد الرحمن السهو طويل، تلاحظ ستايله بالضبط عبد الرحمن السهو، ستايله حركاته وكذا، بس عبد الرحمن حي كان، مع انه ما سجل الا 5 نقاط عبد الرحمن او 5. كان يبي يلعب، تحس انه في حراره داخل قلبه، في حراره صح. مشكله كاظمة الكبيره، اذا انت توافقني، كان البنش ما عنده بنش يعني كفاءه. فالمدرب يضطر يلعب المحترفين الكبار بالسن 40 دقيقه.
يعني المحترفين لعبوا تقريبا 40 دقيقة. 40 اي تقريبا 2 لاعبين 40 جي جي وفيلب جرين وباقي اللاعبين هم دقائقهم عاليه، عدا يستعان في البنش في ريحان 8 دقائق وحمد العلي 7 دقائق، وغير يوسف البلوشي او يوسف نصيب بلش كمباراه كستارتر، راح بالفاول تربل 12 دقيقه، غيره بس 8 لاعبين. وفي نقطة مهمة أيضا أنا لاحظت، يعني مدرب كاظمة، أنت شفت شباب الأهلي مسجلين 2 3 بوينت طول المباراه، واحده قيس شبيب الكوارتر الرابع من 13 وواحده البزر بيتر من 13 يعني مع نسبتك 16%. 16% بثنتين حطيت 65 سجلوا هم، سوري 68 شباب الأهلي، شيل 6 62 62 2 بوينت وفاول شوت، والفاول شوت يجي من وين؟ من ال2 بوينت، من الدخول. اوكي، فانت اليوم ايش حقك قاعد تلعب مان تو مان؟ انت لعبت مان تو مان حلو كوارتر الاول، حاول تشينج ديفنس، ماتش اب زون مع احترامي للمدرب. مدرب طبعا هو لا اسمه، درب في الكويت كذا سنه مع نادي الكويت ومع كاظمه ايضا، نحترمه. لكن انت اليوم مجريات المباراه تقول لك كابتن لازم تلعب شوي زون، تغير تشينج ديفنس، لانك انت لما تغير في عقليه ومخ المدرب اللي قدامك الثاني، مو باللاعبين، عشان تطلعه من المود ماله. حتى بس تضيج المساحات على واشنطن اللي كان يخترق بالبيك رول ويمشي يمين يمشي يسار يمشي فوق يدش هو، يعني صار عنده وايد حلول، خصوصا انه 15 اسيست بالمباراه توتال الاهلي، 14 منهم واشنطن، معناته الكره تطلع من ايد واشنطن يا سكور او هو يسجلها سكور. 14 اسيست واشنطن بروحه، 15 اسيست توتال الاهلي كلهم. يعني حتى انت بين الشوطين عندك احصائيه تيك، ما قرأت الاحصائيه؟ يعني لعبت لي اخر 4 دقائق، ما 4 دقائق ونص زون، اخر شيء وينك من قبل؟ يعني انت كان فاجأت بدايه الكوارتر الثالث بزون، كان لعبت اخر 3 دقائق ونص من الكوارتر الثاني زون، علشان هو بين الشوطين يخطط لك انه شلون يختار الزون وتلعب عليه مان، تبلش مان على. انا كنت بقول لك النقطه هذه اي سبقتني فيها كابتن، يو نيد تو تشينج، وجاوبتني باللي قبل اقول لك اياه. في بعض المدربين يخاف قبل الكوارتر قبل الاستراحه بين الشوطين انه يسوي اي ادابتيشن بالتغيير بالدفاع عشان ما يصلح المدرب بين الشوطين، لكن جاوبتني قلت لي يسوي له نفس ديكوي، يعني يعطيه يفاتحه طعم ديكوي ويرجع الثالث يغير له شيء ثاني. ما انت لازم تكون فوكسي، لازم لما تلعب انت كمدرب لازم تكون حبيت لازم تكون فوكسي. انت ما تلعب تصير مسالم 4 كوارتر مان، زين اخر 4 دقائق خل العب زون، عشان اذا قالوا ليش ما لعب زون الا انا لعب زون، لا، لازم تعرف متى تقط الدفاع. العب مثلا هاف كورت بريس، انزل زون، انزل ماتش اب. يعني ما كان وايد مسالم بشكل، يعني الرجال واشنطن لعب بالدخول. ديكنبي مع انه ما سجل، ترى سجل يعني بالتعش 18 نقطه. اي بس ديكنبي 11 بس، الثاني سجل عليك 24 وهو يلعب داخل، مع انه هو يعني كان نقطه التحول في نادي شباب الاهلي. طيب والدخول خلاك تسوي شنو؟ فاول، والفاول عطاهم 18 نقطه اعتقد، 18 نقطه. شوف اكيد 18 عدل 14 من 16 ونسبه عاليه، اي فانت حطيت نفسك في وضع مو صح. على الرغم من ذلك المباراه غاب عنها المحليين في شباب اهلي دبي، حامد البريسي نقطتين، عمر العامري ما سجل، الباقي يعني المحليين كلهم ما سجلوا على نقطتين ما عدا قيس 9 نقاط، يعني منهم ال3 بوينت الداقر يسمونها في الكوارتر الرابع، حلوه كانت. ايه يعني المدرب بويان لاسيتش مدرب قدير، لا اسلوبه نحترمه طبعا، لكن انت لازم تكون، يعني خد تكون هذه المباراه بالنسبه لك اوكي، انا لازم كنت اسوي كذي. ترى المدربين عموما لما يدربون ترى اجتهادات، اي مباراه ما يكون ما ادى زين، مباراه اللي لا والله تلقى تغير صار، فهو لازم يتعلم من الاشياء اللي مع ان جيم الاتحاد السعودي خسره نادي كاظمه، لكن كلنا صفقنا حق اداء نادي كاظمه في ذيك المباراه وفي ذيك الظروف، ادوا اداء ولا اكثر من رائع. لكن في هذه المباراه مع انها كانت لو سكورينج جيم، لكن لاحظنا يعني المباراه ما راحت حق نادي كاظمه في النهايه، انا كنت اتوقعها تروح نادي كاظمه يعني بفارق مريح. اليوم كاظمه المفروض في المباراه هذه يفوز فيها باي شكل. ليش؟ مو لان كاظمه زين، لان شباب الاهلي باسوا حالاته، يعني مسجل 68 نقطه عليك
وكان في بأرقام تقول في أسوأ حالاته، يعني من النادر فريق يحط 2-3 بس بالمباراة وحاط له 40 something على 2 points يفوز بالمباراة. طبعا كأرقام كابتن في الإحصائية كاظمة متفوق في كل الأرقام. عدد تيرن اوفرز شاب أهلي في شاب أهلي في 7 تيرن اوفر، كاظمة في 17 تيرن اوفر، معناته اللي ديسايدنج ذا جيم كانوا تيرن اوفرز. جي جونسون بروحه على 7 أو 8 تيرن اوفر، بالضبط. 7 اعتقد بروحه. جي ليش؟ من الارهاق من التعب، 40 دقيقة ما يقدر يلعب. يعني بعدين في شغلة إذا توافقني فيها، أنت كفريق لما يكون عندك فريق عبد الرحمن وأنت مدرب كذا ما تحتاج توزع جهد 100%. طيب إذا عندك حتى البنش مو قوي ما تحتاج أقط لي 1 دقيقتين كابتن 3. أنا يذكرني بياسر رجهني أي. لاعب الاتحاد السعودي السنة اللي طافت ضدنا احنا الكويت والاتحاد السعودي. الولد ما كان يلعب يعني، وكان رول ماله ديفنس بس. أي. لعب هذيك المباراة حط عين تقريبا 4 من 4 3 بوينت في الكوارتر الأول، كان يومه. طيب ما أنت يا يعني مدرب إذا أنت ما لعبت اللاعب معناته ما يمكن هذا يومه راح يكون موفق فيني 100% باليوم هذا، بس هو ما لعب. أنت الحين عندك جي جونسون ما يحتاج جي جونسون يقعد له دقيقتين يشم نفس، دقيقتين ونص. طيب نزل أحد مكانه. إنزين حتى فيل دقيقة دقيقتين نزل ينزل يكز في يومه. حسين عندك شوت حمد العلي نزله، ريح فيل نزل حمد العلي شوية دقيقتين دقيقتين ونص دقيقتين 3. عنده خليفة العماني لاعب فت صغير، يوسف البلوشي أدوا في البطولة العربية معاك يعني بمستوى، وعندهم اللياقة يركضون. سوري يعني قاعد يجاب لهم منو لوكل، حامد البريتشي مثلا، سعيد مبارك العزماني مثلا، طلال نعيمي، فحطه مثلا مع لوكل يدخل جوال المباراة ممكن يطلع له بشيء. انت لازم تلعب بما هو متوفر عندك. انا متوفر عندي اوكي بنش مو بكفاءة بس لازم استفيد منه في بعض الدقائق. يعني ما يصير انا اخلي اللاعبين بالملعب هلكوا. ما يعني في وايد كانت اخطاء انا وجهة نظري اشوفها يبي لها تعديلات. كان في وقت لازم ياخذ ادجستمنت المدرب على اشياء نقدره نحترم المدرب، لكن في اشياء طافت بالاخير في قرارات لازم ياخذها ما اخذها. ان شاء الله يصلح في المباراه الجايه. محتاج كان ما يصلح، محتاج يلملم جراحه، خصوصا الاتحاد السعودي جايتها قصدي المحرق البحريني المباراه الجايه، جايتها الاتحاد السعودي لازم يفوز فيه على اساس يحجز مقعد التاهل في المباريات الجايه. صحيح انا مستغرب فريق يسجل 6 نقاط من 3 بوينت يفوز المباراه. عطفا على كلامك كابتن، ابي اللقطه الاخيره أي. اللي هي ال 3 بوينت مالت واشنطن، كانت واقفه على ريباوند واحد. المحترف الصربي كان على البنش. اي ما انا قاعد اقول كان في تايم اوت من شاب اهلي دبي، هني تبدل بس المحترف الصربي ايه من يمسك، خلينا نقول من يمسك نفس ما بلوشي او اي لاعب كان هاد اللاعب اللي كان بالكورنر وشويه مطرف على صوب واشنطن، هو يطرف على صوب واشنطن ما تمسك. حمد العلي كان ماسك واشنطن، خذاها شات هل ضيعها، خذاها حامد بريتشي شاف الساعه حطاها واشنطن خذاها. انا ما ادري، اتوقع لو كان المحترف الصربي موجود كان لمها ريباوند، رحت للاوفر تايم. اي صحيح بس في اشياء وايد بالمباراه صارت ممكن تخلي كاظمه يفوز حتى بغض النظر عن هذه يت باي تشانس. يعني ربك كاتب ان هالفريق يفوز برميه اخر ثانيه تصير، لكن انت كان في اشياء خلال المباراه انت كنت مفروض تسويها وتعدل عليها، كان المفروض تفوز. يعني وفي نقطه انا وايد يعني احسها مزعجه اللي هي شنو، مو بس حكامه، عموم الفرق اللي شفتها كل مباريات من اول مباراه واصل للحين اشوفهم المحترفين وايد من المحترفين ترى وايد ما يمرون حق المحليين. يعني المحلي كان يعاني، اليوم المحليين عندك ترى كلهم لاعبين منتخب، كلهم لاعبين منتخب لان هذول الانديه افضل الانديه عندك خليجيا، فكلهم لاعبين منتخب وانت مو قادر حتى تسجل نقاط. يعني انا مستغرب محلي يطلع 0 بوينت 2 بوينت 5 بوينت، صعبه. يعني انت لاعب اليوم تروح تمرين وكذا بتقول لي والله محترفين، اوكي انت اثبت وجودك. يعني لاعب منتخب تلعب في مباراه مثل هذه تسجل لي 3 4 5 او 0 او 2 او 7 بوينت، انت لاعب منتخب. يعني انت افضل 12 لاعب في البلد. فانا اهم هذه نقطه. انزين بعضهم يقول لك ما يمرون المحترفين، ما انت كلم المدرب بعد، كلم المحترف اقعد وياه. يعني انا لاحظت ايضا في بعض الاشياء ان اللاعب اذا ما مر للمحترف يعصب ويشوح بيده لا مو كذي. كلمه حاجه مرر له انت،
يعني لازم تكون انت وياه، انت جايبين هذا يساعدك تحاول تبحث عن تكسره. تبحث عن الكيمستري اللي بينك وبينه، تبحث عنه. تلاقي مثلا بالبيك اند بوب، تلاقي باللو بوست، تلاقي تنزل لك لو بوست يجيك دبل، تعطيك باص من كورنر لكورنر. يعني تحاول يفايد سولوشن ان تحل الموضوع هذا. شوف واشنطن لاعب شباب الاهلي اول مباراه لعبها في وصل كان اناني بشكل لا يتصور العقل. انا قلت ايش قاعد يسوي هذا؟ وهو يبي الكره حقه. ثاني مباراه شوي خفت. اليوم لا، بدا يمشي الفريق، حتى سكوره شوي قل، بس انا سويت اسيست. ايوه، عنده الحين افريج اسيست يعني 14 15 اسيست. لا مميز، صغير بالسن لكن لاعب مميز. يعني انا يعجبني وايد اللاعب هذا. انتهت المباراة بفوز شاب اهلي 68 65 على البزر على قولتهم في اخر شوط من واشنطن. حظ، تقول ضربة حظ. والله شوف يعني جي شفت راح معاه بايده كلها يعني. لا جي راح بدفاع قوي وطويل وطويل، لكن الله يبي هذه الكره تتخط. صح. اي يعني شوف جي جي جونسون عن نقطتين مسجل 5 من 16. لو مسجل من يعني بنسبة 31% which is low. وعلى فكرة كان هو هداف كاظمة 23 نقطة. جي لو مسجل 2 بس من هال16 زيادة فاز. ففي أشياء تقول لك يعني ساعات تعال وسوى 7 تيرن اوفر. ففي أشياء مع أنه هو أحسن واحد كان، لكن الدفاع كان وايد قوي من جي على واشنطن، لكن سجلها خلاص. تبي تدخل كرة خلاص، تبي تخلص. مرات الكرة تكافئ ترى اللاعب اللي عطى في المباراة، فالظاهر كافئت الكرة واشنطن. لازم بالاخير يطلع لك واحد فايز. بس كانت المباراة بيني وبينك حتى كمشاهدة مملة. يعني السكور نازل وايد، الفريقين متشابهين بالستايل، ما كان في 3 بوينتس، ما كان في يعني تحس المباراة مدرب، حس مباراة مدربين يعني. هذا مهدي وهذا محافظ على اوراقه وهذا يعني ما يبي ياخذ الريسك. يعني تحس ان المباراة رايحة حق المدربين اكثر من اللاعبين. اي ولاحظ مدرب شباب الاهلي احيانا نزل لاعبين من البنش ما يلعبون بس عشان بريح المحترف مالي ياخذ نفس. فان شاء الله تكون المباراه هذه يعني بالعكس كل مباراه لازم تتعلم منها سواء على مستوى اللاعب، المدرب، الاداره، وبالتالي اجتهاد هو. في فقرة سمول ديتيلز اليوم راح نناقش بعض الامور الفنية اللي حصلت في مباراة كاظمة الكويتي وشباب اهلي دبي مع الكابتن فيصل بروسي. تفضل كابتن. نشوف هني اللاعب احمد بلوشي عندما صوب اخذ ديكمبي. طبعا ديكمبي كان المفروض يمر حق واشنطن لانه هو فاضي على اساس يبدا الهجمه. اصر ديكمبي ياخذها ويروح، طبعا هو يلعب مركز 3. لاحظ انه ايضا الحين فاضي على اساس انه يحول الى الجهه الثانيه الكره. لكن شوف 3 مدافعين مع ديكمبي مو راضي، صاروا 4 ومو راضي يمر حق احد. حتى طلال مو راضي يعطي، كان مكشوف داخل وراح حاول يكمل. يعني انا لاحظت ان ديكمبي وايد ستريس اوفنس وايد. يعني تشوف لاحظ انقطعت الكره وصار تير اوفر. نلاحظ هني ايضا فيل جرين لما مرر حق السهو اخذ الكره سيدا مرر حق منه حق اللاعب صربي. ولاحظ هني من اللي فاضي اكثر واحد هو جي. المفروض تروح الكره حق جي راح ينزلها دنك على طول، لكن للاسف ما مرض، راحت هناك وشاتها 3 بوينت وضاعت وراحوا. نلاحظ هني ديكمبي نفس الشيء اخذ الكره. لاحظ ديكمبي هاي المره الثانيه يروح بالكره بعد ما قطعها بشكل زين وراح الكره. لاحظ وين واشنطن فاضي. يعني المفروض هني يمرر 2 on 1 بس خلاص اضطر انه كمل بعد ما يبي يعطي الكره ايضا ما زال فاضي. بالاخير مطنش واشنطن وراح على السله، طبعا بلاك او ضاعت الكره او وات ايفر فاول. اوكي هني الكره عند بلوشي بيكرول. لاحظ السهو تحت. شوف هني مفروض باقي ثانيتين فوق على الساعه، مفروض انه حق السهو حق 3 بوينت اوبن 3 بوينت، لكن في الاصر انه يدخل على دفاعين 2 طلال ويا اساني ويصوب الكره. لاحظ السهو البادي لانجوج ماله معصب الله يعينه. اوكي اليوم السهو عند الكره الى احمد صار هني سكرين هورن. لما يو الاثنين حق احمد البلوشي لاحظ وين راح الى الدخول، عطى منه سهو فاضي. لاحظت شلون اوبن داخل فاضي جي المفروض الكره تروح له. وفي حتى لو يجي له واشنطن في مس ماتش، لكن السهو فضل انه يصوب. عوض الشوط اللي توه. نعم عوض الشوط الاوبن اللي ما شاته. وين يصوبها وطبعا طلعت الكره اخذوها ريباوند واشنطن وراح. نشوف هني احمد بلوشي لاحظ تراينا عند الكره المفروض يسقطها، عطى فيك ومشي عنه
حاول يدخل على السله بروحه، لاحظ هيز اوبن بيور اوبن، لكن راح دخل داخل حاول يلعب بروحه وانقطع الكره، تيرن اوفر رجعت الكره عليه. نلاحظ ان احمد بلوشي بعد بيك اجين باك بيك سوري اوكي بيك رول، تشوف ان هي اثنين فاضيين، لكن جي اصر انه هو يصوب واخذها اير بول. للاسف كانوا اثنين فاضيين اللي محمد العلي ويا عبد الرحمن سوا. نلاحظ في الجرين عند الكره بعد البيك رول باص حق السهو. لاحظ ديكمبي هني الخطا اللي راح يصير من ديكمبي اللي اللي ما في كوميونيكيشن زين بين طلال وبين ديكمبي، فضى السهو وراح على السله. لاحظ هيز اوبن لان في باد يعني للاسف باد كوميونيكيشن بين بوث هذول الاثنين اللي ما طلال ولاعب ديكمبي، راح على السله وسجلها. جود فينش سهو. اي جود فينش على قيس طبعا. هني لاحظ الديفنس، الكره عند في السترونج سايد، انت بالويك سايد لازم تنزل، البينت فاضي، منطقه البينت الزرقاء فاضيه ما فيها ولا واحد، مو معقول اخذها على الثاني وحطها بكل سهوله. ايضا هني دخول، لاحظ اخذ الكره عبد الرحمن الى منو؟ الى العلي هني بلوشي فاضي، لان بلوشي بعدين راح يجيبه حق منو؟ راح يجيبه حق جي مو انت. مو انت اللي تعطيه شو اسمه، تعطيه تجيبه بالنص. هذه بعض الاشياء اللي الاخطاء اللي صارت في المباراه. نروح حق المباراه الثانيه اللي كاظمه زعلتنا احنا يعني مشجعين للرياضه الكويتيه، وفي النهايه يعني كاظمه يمثل الكويت في النهايه. كابتن الفقره الجايه بتوعدني تحط الفيديو اللقطات الزينه، يعني اللقطات اللي فيها شيء زين حق اللاعب. شوف اذا تبي شيء زين اوكي نسوي، بس احنا بنشوف الاخطاء اللي لسه سجلوا عليه، لان يقول لك اذا انا مسجل انا ايجابياتي ما بيها بالسلبيات، الايجابيات عارفها. فاذا تبي نحط في الانستغرام مثلا، ممكن نحط في الانستغرام ان شاء الله. لا تتوقع نادي الكويت كلها ايجابيات. يعني على فكره ترى الفيديوهات هذه ما يحبونها اللاعبين، لانه يطلع بشكل احنا قبل باللوكر روم طلع بعض لا يكون فيديو عني لا يكون فيديو عني، ما تبي حتى تكون بالفيديو انت. بس هو بصراحه يعني الفيديو دائما يعلم اللاعب وينقله، يعني وايد ناقل الى الافضل حق اللاعب، لازم اللاعب يشوف نفسه بالفيديو وايد. نروح حق المباراه الثانيه اللي افرحتنا، ويعني فوز كبير من نادي الكويت على الشارجه الاماراتي 115-81 في يعني مباراه ممتعه، سهره على قولتهم سلاويه. انا بالنهايه كنت قاعد اشوف قاعد اقول جود جوب، كل هجمه اشوف جود جوب، كل هجمه كانت احلى من الثانيه، يعني لعب بيرفكت. الكويت امس لعب مباراه كبيره. تشارلز مور بدع، وهو مسك المباراه تحت ايده ومشى فيها، مشى الفريق، سجل سكور، حرك اللعب، كل اللاعبين كانوا مميزين، حتى اللي ما سجل وايد كان له دور دفاعي 100%. انا اللي عجبني زياده ان الدور النفسي مال الفريق، مهما حتى ما لعب زين لاعبي الكويت كان ما تحس انه واحد متضايق، كلهم كانوا منظومه مع بعض. هذا وايد ترى يساعد نفسيا على الفريق. البنش كل شوط البنش اشوفه يقوم انه هو اللي مسجلها، اللاعبين من داخل في تواصل بينهم بين المدرب، حتى الصوره اللي مكتوبه في غلاف موقع وصل المدرب تشارلي مور حاط 3 والمدرب ليتس جو، يعني واضح التناغم بين المجموعه، شيء مو طبيعي. هذا يدلك على ان الفريق عشان يفوز، عشان يوصل لفوق وخصوصا الكويت انه ماخذ بطولات وايد، يعني بسبب وجود منظومه صحيحه على مستوى الاداره، على مستوى الفني، على مستوى اللاعبين، حتى المعدين اللي يشتغلون مع الفريق، حتى اللي يجيب الشيرت يعطيهم في تناغم، الكل في ديسبلين، الكل تحس قاعد يسوي دوره باكمل وجه، دوره باكمل وجه. لاحظت انه ما في لاعب طلع من طوره 100%. محترفين محليين ما حد طلع من طوره. ليش؟ لان في ديسبلين، اذا بتطلع من طورك انا راح اعاقبك، راح اقعدك على البنش. الشيء الثاني اللي عجبني ان مدرب نادي الكويت طبعا جوشان ستايكوف، مدرب ترى اذا تشوف السي في ماله ترى ما درب سنوات طويله كهيد كوتش للرجال، موسم او موسمين بس، درب فترات طويله مع الكويت المراحل تحت 19 او 17-19 يعني المراحل السنيه العليا. وفهم فريق الكويت خلال السنوات هذه كلها. صدق انا قبل 4 سنين كان يقول لي انا راح امسك هذا الفريق، ما شاء كان الله. يقول لي قبل 4 سنين انا راح امسك هذا الفريق، يعني الرجل واثق في نفسه وعنده القراءه انه ممكن راح يصير مسؤول عن هذا الفريق. صراحه اثبت جدارته، بطوله العربيه تتكلم، فوز على العلا مقنع، واليوم فوز على الشارجه وحتى في الدوري كاس السوبر، ورايح محليا يعني قاعد يأدي. ترى هو غير نادي الكويت من ناحيه السرعه. الكويت نادي الكويت لما كان مع بيتر كان فريق حلو، وبيتر مدرب محترم وانا كل التقدير له.
اليوم لما يا دوشان زيد السرعه مالت الفريق، فصار الفريق الترانزيشن اوفنس ماله اعلى من اول، بالضبط. والترانزيشن ديفنس ماله اعلى، وياب جارد يخليك غصبا عليك تركض، اذا ما تركض راح المدرب يبدلك لانك انت ما قاعد تتحرك وياي، ما يصير انا بلاي ميكر اسبق الاجنحه. دائما انا اقول تشارلز مور عباره عن مدرب داخل الملعب تكتيكي الى درجه، يعني انا استمتع لما اشوفه يلعب. يعني احنا نرجع حق سelection مال المحترف، احنا مو بس يبني محترف وبس، والله نبي بوينت جارد مثلا كذي، ترى تشارلز مور مو بالطويل، مو بالاثليت، مو بالكذا، لكن كفت حق الفريق، فت حق الفريق. ومو خبره ترى، مو عود 98 مواليده، يعني مو تقول واحد جايب لك، لا انت جايب لك لاعب بس فت. انت اما المحترف، انت قلت كلمه حلوه عبد الرحمن، اللاعب المحترف او المدرب اللي اجيبه للفريق لازم يكون فيت فور ذيس تيم، مو واحد عنده اسم وعنده كذا كذا بس ما يركب عليه. ذيك المره قلنا مثال ابراهيم فاي، لاعب حلو مميز، مو للاتحاد، الاتحاد يبي له شكل ثاني، لاعب غير. فانا اتصور ان الكويت راح يستمر بالمستوى هذا، وفرق ترى كبير، يعني سيطر يعني انا شفت اول هجمه من المباراه، اول هجمه مرسومه تكتيكيه، اتوقع يعني قبل ما بدايه المباراه دوشن رسم الخطه، سووها بالحرف، لو بوست باص حق جوفري، حطها باللفت هاند، سجلها، معناته الكويت داش المباراه مركز ذهنيا حق المباراه. جوفري لوفيرن اذا تلاحظه مباراه عن مباراه الخط البياني ماله قاعد يروح رغم انه لاعب اكس ام بي اي. يعني انا استمتع لما اشوفه، ليش؟ الولد يلعب بمهاره، يلعب سله، يعني مو اللي يبي يطلع الدنك، لا لا لا، الرجال يلعب باسكت وعنده ابيلتي يعني مخيف. يعني لما اوروبي فرنسي يروح يلعب بالان بي اي لا تتوقع هذا لاعب عادي، مو امريكي لعب بالان بي اي، لا، لما انا اجيب لاعب من فرنسا عشان يلعب بالان بي اي، هذا مو اي لاعب غير طبيعي، لاعب مستواه عالي جدا. ايش رايك في جمال؟ جمال يعني انا لعبت وياه ترى العام، ديفنسيف بلاير، شوتر صريح، ترى تشوفه يسمونه بوكر فيس، ايه ما تدري بس العلت بحلجه، تعلت شو يلعب هادي، وتطلع بالمباراه تسوي اللي عليه وزياده، دنك مدنك 3 بوينت حاطهم، كل اوبن شوت يعني تعرف انه هي سكور، عنده الدرايف، عنده كل مقومات، بعدين هو يلعب 3 4 وعنده السايز. ايه ايضا حمد عدنان في البدايه سوى فاولين مو بوقتهم يعني كلش، فاثروا عليه وايد، بس لما نزل لعب بالمباراه كلها 20 دقيقه ب 14 نقطه، لكن الولد ادى دور حلو. يعني يبقى حمد عدنان، هذا حمد عدنان لما في التايم مالي لما لعبه، هو مو كم دقيقه لعبت، لا انا لما لعب لي كواليتي مينتس، ايوه لما لعب لي 20 دقيقه وحط لي 14 واخذ لي كم ريباوند على كم اسس which is very good. حتى اليوم البنش اللي هم اليكس الغيص 11 نقطه اليكس وتركي لما دخلوا، تركي احنا ما قلنا، يعني احنا كنا قاعد نتكلم بالسابق ان اللاعب المحلي يريح المحترف ويطلع، لا هذا ليو بلس حق الفريق، يعني هم محترفين. النقله مالت نادي الكويت في السكور اللي هو الرن 21-0 او 21-2 كان بوجود اليكس وتركي في الملعب مع المحترفين، معناته هم كانوا بلس، وراح الفرق مع اللاعب اللي هم السادس والسابع بالبنش. ما هو الكوارتر الاولي كان الشرقه هو الفارق، فرق نقطه اعتقد، صح 19 18 ما شابه، هو كان مسيطر يعني نوعا ما. بس لما يا الكوارتر الثاني استخدم السلاح ماله اللي هو شنو؟ الفاست بريك وترانزيشن اوفنس سريع، هذا اللي خلى العالم مو قادرين يردون، لانه هو عارف شباب الشارجه ما عنده البنش القوي، لذلك انا لازم ارهق منه ديماركو، ولازم جلين روبنسون، اللاعب هذا اللي انا دائما شهادتي مجروحه باكس ام بي اي ثقيل، هو ويا جوفري. وعندك الثالث كافيل، انهكوا وتعبوا. نقطة تحول كانت في الدقيقة 8 بالكوارتر الثاني، 15-0 رن، نعم 8 سكورات تشارلز، 3 الغيس، بعدين ردوا سجلوا شاب اهلي 2 بوينت، 8 نقاط مرة ثانية، 3 محمد عدنان، 3 جمال جونز، 22-4 في تقريبا 5 نقاط 5 دقائق، هذا سكرت المباراة. شوف المدرب اليوم لما يكون مدرب لماح ناصح، شو يسوي؟ لازم يحط له هدف اشتغل عليه، مو هدف الفوز، الهدف هذا الفوز مو بيدك تجيبه، ربك يكتب لك من ادائك. انت اليوم لما تلعب
انا احط لي هدفي انه لازم العب كيت كيت كيت، هالنقطتين اخذ فاست بريك سريع، اي العب على فلان وفلان بالديفنس عشان ارهق كذا كذا، تحط لك عندك انت سياسه تلعب فيها. اذا هذه السياسه مشت انت راح تفوز طبيعي. فانت الفاست بريك مالك لما لعبته وارهق الفريق اللي قدامك اللي ما عنده بنش قوي، عكسك انت اليوم الكويت هو افضل فريق عنده بنش. يقدر يلعب 10 تشكيلات. انا آه. حسبتهم قبل ما اجي بالسياره قاعد افكر اقول نادي الكويت حطيت 10 تشكيلات إيه. كلهم يفوزون. كلهم، وحتى اللي ما لعب لو تلعبه بيسوي دور كبير. اللي ما لعب لو تودي اي نادي في وصل راح يكون راح اساسي او فيرست فايف او ينزل من البنش يغير مباراه. فعلشان كذي اليوم انت لما ترى هذه النقطه مو موجوده بكل 95 من الانديه اللي في وصل او 90% ما عندهم البنش القوي. اللهم يمكن الاتحاد السعودي عنده اوكي، عنده نوعا ما اوكي البنش العلا بقوته ولاعبينه ما عنده بنش قوي. تروح على منو؟ شرب الاهلي ما عنده، المعرق ما عنده. انا اتحكي عن كفاءه بنش اللي لما ينزل يبدل ويا الاساسي نفس الكواليتي ما في الا الكويت. فعشان شيء الكويت على المدى البعيد لازم يفوز بالبطولات مو بكيفه، من التاسيس الصح اللي عندي البنش قوي وايد 100%. انا دائما اقول نادي الكويت موجود في كيفان قطاع 5 شارع خليل بن احمد جبال مصاله الميلم. يا جماعه هذا النادي يعني اللي حاب انه يرفع مستوى النادي عنده، يرفع هذا يروح يشوف التجربه هذه. موجود النادي في الكويت لازم احنا يعني نشوف التجربه هذه ونحاول احنا ننقلها حق انديتنا. في القدم ماخذين بطولات، في اليد ماخذين بطولات، في الطائره ماخذين بطولات، في كره السله عالم في البطولات. فهم يعني تجربه ناجحه لازم يعني احنا على الاقل نستفيد من هاي التجربه. صح. يعني التجربه هذه عباره عن درس اليوم، درس شلون اسوي فريق، شلون اسيطر، شلون اخذ 15 13 سنه قدام انا مسيطر او ربما اكثر. اليوم انت درس تتعلم منه. شوف انا في فرق شو يقولون لي بعضهم يركزون على المحترفين، انا بي المحترف الفلاني بالسعر الفلاني، انا بي كذا. انت لازم تجيب روستر يكون عندك محليين. ادفع المحترف لو تجيب لك بعدين حتى لو معاشه $10,000 بالشهر، 3 على 10 10 10 وعندك محليين نار كواليتي فوز. صح. لان وايد ناس يفكرون وين لا المحترف هو اللي بيشيل الفريق، المحترف بيشيل الفريق اذا ما عندك محليين او بنش ما راح يشيل. اي والفدب يعني هو قد راح يحبط يعني المحترف مثلا يطالع يمينه يساره ما يلاقي ادوات راح يصير عليه دبل تيم. تعرف السله يسكرون عليه زون يضغطون عليه خلاص ينتهي اللاعب. ما هو بين قوسين شنو؟ هي منظومه. يعني انا عندي فلوس بجيب محترفين خلاص باخذ بطولات، لا هي منظومه. انت تبحث عن الموسم ولا موسمين ولا 10 شنو الاستراتيجيه مالتك. فالكويت عنده استراتيجيه من قبل الى الان واذا الى باكر. يعني ترى عنده فريق ب 19 و 17 جبار ما شاء الله يشتغلون زين. يعني خلال 3 سنين راح يجون مجموعه لاعبين شيء مخيف. يعني انت لما تاخذ بطوله عربيه تاخذ وصل قبل تاخذ على الزون مالك مو شويه. دوري كاس هذا مخالصين منه، يمكن تروح منك بطوله لسبب ما انت اوكي، بس انت عندك لاعبين. يعني اليوم لاعبينك حتى الايج مالهم صغير. يعني لاعب يعني 5 سنين 6 سنين بالراحه. ايه بالراحه. الفريق هذا نفسه موجود. وال5 سنين هاي ترى بتطلع انت بعد غيرهم، قاعد تطلع غيرهم. اذا ايضا شباب فريق الشارقه وما استوعب الترانزيشن اوفنس القوي، لانه كان وايد لدرجه انك تشوف لاعبين 2 أو 3 من الكويت منفردين فوق 3-0 لاحظت كذا الايام. اي لان لاعبين الشارجه وايد يندفعون الى الباسكت فينكشف ورا. وطبعا الغيس مثلا او تركي او وات ايفر جاهزين ينطلقون لان هم عارفين السيستم شلون راح يلعبون. ولاحظت مال الجاردات يروحون اتاك لين اخر الملعب البيس لاين الاخير. يعني عنده القدره مو بس يركض لا ليه اخر الملعب يركض البيس لاين ويرجع مره ثانيه. فهذا يعطي دبث حق المساحه كبيره حق التشاري اللي هو يلعب البيك رول يحصل مساحات يلقط باص يمين ويسار. 18 اسيست اتوقع ريكورد توب في اسيا. هذه العقليه، هذه عقليه المدرب شلون انا افوز. يعني حتى دي ماركو ديكرسون ما كان 10 نقاط مسجل 3 2 بوينت من 8 بنسبه 38%. يعني حتى الثلاثيات واحده مسجل. بدلوا عليه تركي والوكس ومحمد عدنان ومحترفين. يعني ليش بدل؟ يرهق. هذه فلسفه المدرب. انا اليوم فلسفتي بالمباراه هذه راح اسوي كيت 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 كيت. يعني انا بصراحه شهادتي مجروحه في المدرب. انا جدا يعجبني دوشي على قولته دوشان. ايه وايد يعجبني الصراحه.
هو على مدرب الاتحاد ايضا سعودي. هذول الاثنين وايد يعجبوني، ونعم في كل المدربين شوف كلهم زينين، لكن حتى بعض المدربين يعني فرقهم يقول لك انا يمكن لو ماسك الفريق هذا راح ابين اكثر. انا وياك، بس اليوم انت لما تشوف شغل مدرب غير مستوى لاعبين، يعني انا اليوم اوكي لاعبين زين بس انا سويت الشغل مالي 1 2 3 4، فهذا ايضا يحسب له. احمد البريكي لاعب زين، ها احمد ترى مباراه عن مباراه قاعد يسوي اللي عليه. احمد طبعا ابوه عبد اللطيف عبد الاله لاعب مميز، على ايامنا لعب ويانا طويل، اطول منك؟ اطول مترين ويمكن 8. انا مترين ومترين 8. انت مسمات عليه يعني. برا انت عليه مسمات، داخل هو عليك. بس ساعات نلعب ضد بعض، يمسكه بس هو لعب على كبر شوي، ما لعب من صغير. لاعب مميز، سنتر مميز، وحين عياله ما شاء الله كلهم يلعبون، اللي بالشباب الاهلي، اللي بالشارجه، اللي فالله يوفقهم. الفريق طبعا الشارجه عليه 21 تيرن اوفر. اكيد اللعب ضاغط اللي السريع يخليك لازم. كانت مباراه بينت من جانب واحد. شوف انت من يفرق الفريق عنك فرق 25 يمكن 30 خلاص حتى ما تشي تشوفها، انا خلاص انطلق الفريق. كافل ايضا ويليامز لعب 23 نقطه مسجل، لعب خوش مباراه، بس ايضا قلنا السبب الرئيسي انه ما في بنش. اي فريق ما عنده بنش، ولاحظت ان اغلب الفرق ترى ما عنده بنش. انتم بتشاركون في وصل يا جماعه، ما تجهز لك فريق. الفرق الخليجيه عندها مبالغ زينه، الابطال خصوصا الفرق الابطال عندهم مبالغ زينه حق المحترفين. يا جماعه فكروا في المحليين، يجيب محليين من انديه ثانيه، ادفع يعني عفوا انت يعني تتفق او تعتقد ان في فرق جايه بس للمشاركه؟ لا ما شاركت وصل ورحت؟ لا هو ماكو شيء اسمه انا مشاركه، انا المشاركه ابي افوز، لكن بالاخير في معطيات. وين المعطيات؟ ما شفتها متوفره. انت لما يكون فريق قدامك مثل الكويت على سبيل المثال، لما انا فريق واضح الكويت من الورق، من تشوف الروستر، من تشوف المحترفين، من تشوف المنظومه، تدري هذا الفريق رايح يشارك للبطوله، مش بس للمشاركه، رايح بياخذ البطوله، مو بس ياخذ البطوله، رايح التوب 8. واضح. اي بس انا لما لازم احاول اهزمه، لان لو هزمت الكويت مثل ما صار مع العلا، يعني اغلب وايد العربي القطري فاز على الكويت. انت تتوقع الكويت ينهزم العربي؟ ما توقعتها نهائيا. اتوقع كبوه يعني. بس صارت. اليوم يقول لك انا والله فزت على الكويت، انا ابي اوصل الى هذه. لما يجيك اللاعب النادي يقول لك انا غلبت الكويت منظومته بكذا بكذا، اوكي كبوه، تصير الكبوه، بس هو وجهه نظره لا مو كبوه. شنو كبوه؟ انا فزت. عرفت؟ كل واحد يبي بعد على قولتهم القرصه بناره يبي. يعني كابتن الحين من شفت الانديه كلها، تحس لو بنحطهم في ليفلين، تحس نادي الكويت في ليفل وباقي الانديه في ليفل، او نادي الكويت والعلا في ليفل وباقي الانديه في ليفل، او نحط معاهم الاتحاد مثلا؟ يعني قول لي الليفلز، يعني عطني اياهم اي بي سي. والله انا اتوقع الكويت والعلا والاتحاد هم في ليفل واحد، يعني في خلينا نقول اي كلاس. وبعدين عاديين الباقي. تحس في منظومه، في فريق، في شغل، في ملعب، في تحس انه رايحين طموحهم حق البطوله، تحس الاحترافيه اكثر، تحس نوعيه اللاعبين غير، تحس المدربين كفكر غير. من خلال المباريات تحس مختلفين عن الباقي. طبعا في فرق الثانيه اللي احنا حطينا مثلا ليفل بي، مو ذنبهم مساكين، يعني في لاعبين محليين نجوم بالفريق بس ما عندي بنش. بالاخير المعطيات تختلف، المعايير تختلف، فلما اتي انت قارن نفسك بنادي الكويت وكذا كذا كذا يختلف. فريق خذ بطولات، عارف شلون ياخذ البطوله، تختلف في امور وايد تختلف. بس انت التصنيف لما تصنف في اسبابه. ان شاء الله بنشوف قدام شو يصير خلال المباراه القادمه. طبعا في توقف عدل، في توقف تقريبا اسبوعين الى 8 الشهر، 8/12. اتوقع في فيفا داي، نفس الفيفا داي بالغدا مباريات، هم الفيفا داي عندهم مباريات. منتخب الكويت راح يلعب مع تايلاند غالبا في بطوله 3-على-3، وحتى الانديه السعوديه قاعد يستعد في اسطنبول حق الويندو، صح. كذلك لبنان قاعد يستعد حق الويندو. فيعني مشاركات المنتخب وقفت، البطولات الخارجيه حتى الدوري المحلي وقف. اوكي، معناته الاسبوع الجاي راح يكون ان شاء الله راح نتكلم. راح نروح حق الان بي اي وعوده لبرون جيمس. انت بعد الكينج تحب لبرون. نشوفكم ان شاء الله الحلقه الجايه مع بودكاست ليفل اب.